ضوجة، وداعتك ضوجة، وداعتكم ضوجة تموت. صايم وتعبان، اليوم استلم شهادتي. اخ. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلاما على من يشكر. لما تذل نفسك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهي وتأمر كريما لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. ما كان البلاء إلا امتحان للصبر، عواقب جشع العالم ظاهرة تؤلم، وعسى أن تكره الخير دون أن تدرك الأسى فاني لروح طاهرة تؤمن. تفرج على امرئ من حيث لا يحتسب، فإن كان لليأس مدرسة فلا تنتسب. الشر كالرزق الحرام لا يكتسب، ينحني مع طقوس الزمن لكن لا تنكسر. لما تنام حزينا قل يا ربي يا سميع، تكبر وحزنك يصغر، يغير لا يتغير. لما تجف روحك قل يا ربي يا رحمن، سترى السماء تمطر، رزاقا لا يتأخر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهابا لما تصبر. حين تأخذ خبزا وتعطينا جوعك، حين ترسم بسمة وتعطينا حزنك، حين تأخذ غدا وتعطينا أمسك، سيكون عالمنا جميلا. في زين نصوم عن السعادة حتى تفطر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهابا لما تصبر. سودة علي. وين ناقص اني الونين؟ هذا العزان اقول لك هذا راح يبقى مبربد ونايم وانت تنقلين عليه بالاكل. قبل شويه شفتك ما ادري شطيتي والله. كمون. صخام صخمني صمون. كمون استكان يشربه. ماكو باللغه العربيه استكان، اكو قدح. ها؟ قلاص قدح. راح اسجل عليكم قلاص وراح احسبه حساب العصير حتى لا تقولون غلبنا. 1500 مثل السوق. كذب، حتسجل علينا؟ ايه. هاي فوق ما يتعارك ويا الجيران على مودك. اي مو انا وديت عليه خط مصخم وقلت له تعارك، وش بي اني ما اقدر اتعارك ويا الجيران؟ هاي فوقاها انه بتدافع عنه. لعلمك جماعتنا راح يفصلون الجيران وياخذون منهم مليونين. فالروسي اخويا كل رجل عليها مليون. اي مو اخوك ميسي وانا ما ادري. اسم الله لا يفيز خطي. عافية الله يخليك، جيبي لي عصير كوكتيل. صار حبيبي. قعدي ولا حركه. وين قايمه ولد؟ وش وين قايمه؟ كوكتيل. ايش بيك غير اكل اتغذى؟ انت تعرف شنو معنى الكوكتيل؟ ولك هذا خليط من جميع الفواكه. انت تريد تسوي مجزره ببيتي وانت ما حاس. ما اريد جزر، ما احب الجزر. قولي له خلف حبيبي، فدوى اروح لك. انت سويت جميل، كمله للاخير. هو اليوم الاخير لاخوك، واذا ما طلع اطلع شلاليق اسحله سحل واذبه بالشارع. ما يصير، لانه الشيخ باكر راح يجي على مود الفصل، وانت لازم تجيب طلي. لا تجيب طلي حبيبي، لا تجيب طلي، جيب فسيفي. الله، وتريد تقلل من الصدمه. سيفس؟ وليش تدرين بنت ابو اللبنة بالفتيفس؟ انا عمري 18 سنة، يلا ابوي صارحني باسمه حتى قبل لا يموت. هذا نوع من انواع الدواجن يصيحوا له فتيفس يا ابوي. يلا عرفت معنى الفتيفس. انت الان بوجهي تطقيها. اسفه حبيبي اسفه، ما لازم جيب دجاجه بس اختارها شوية. ريشه ما اجيب ريشه، وانا راح اروح اتفاهم على العركه ويا الجيران وارد اشوف النوب. اخ اخ، شي اريد القطة بعضه. حبيبي روح، الله وياك الله وياك. طلي تقول انت شنو؟ شو تريد تسوي بيه؟ اقول لك ما دام راح جيبي لي لفه باب دجاج وقلاص شاي حبابة. انت تريد تطلقني من هذا البيت بس ما تعرف شلون. قوم اطلع، قوم اطلع، اطلع. رجلي رجلي رجلي. اطلع انا خبرك. شكو شكو؟ وليش طلع ما متحارك؟ متمزق بباب الحوش، يسوي لي عركة وفصل وتريد طلي؟ اليوم اقلبك طلب نطلي. شلون يعني مو مساوي غدا؟ لك انا ما جبت لكم اللحمة والهبره من الصبح، جبتها ولا ما جبتها؟ بلا ابن عمي جبتها، بس انا الحق علي، انا شو قلت لحالي؟ نحن عندنا صحن مجدره من امبارح بنعمل معه سلطة بيمشي الحال اليوم نقضيها يعني هيك. مجدره؟ لك رح يصير معي نفخه من وراء المجدره، لك الله لا يوفقكم، انتم بدكم تسودوا لي وشي مع اخي. بعد يا لك والله ما حكيت يا ابن عمي انك عازم سلفي على الغداء. لك انا حر، لك انا حر، بعزم مين ما بدي وامتى ما بدي. يا سيدي من الاخر بدكم تساووا اكلة الكبة وحسابي معكم بعدين. هلا كبة؟ لك ايه، كبة مقلية وكبة بالصينية وكبة مشوية وكبة لبنية وشوربة وسلطة ولبن، وهلا عملوا لنا كاسة شاي. ايه ايه ايه. لك السريع. وسهلين. شو شايفك جايب قهوة؟ لك أنا أخي القهوة مفيدة كثير قبل الغداء. أخي الله يرضى عليك، إذا الغداء مو جاهز أنا ما عندي مشكلة، خلص بمشي ما عندي مشكلة. لك شلون مو جاهز؟ هو اللي جاهز، بس قلت لحالي خلينا نقعد ندردشنا بكلمتين. أنو إيه ما خلينا قصة ما حكيناها لك عصام شبهنا. ليش ما حكيت لها؟ لا ما حكيت لي. عن قصة أبو نبيل اللي أخذ الدبسات وطلعوا مقطنين. لا إله إلا الله. صحتين أخي صحتين. معتز؟ معتز؟ شو نمت لك أخي؟ لسه ما خلص الغداء. ايه يعني تكي تكي. خذ لي طريق اخي، الله يرضى عليك خذ لي طريق، لك كنت عمل لي شي عروسة زيت وزعتر، الله وكيلك حلي على قلبي من كثر ما اكلت ملبك. معك حق اخي معك حق، والله معك حق. شو بك عصام؟ اخ لك اخي اخ، عندي نسوان تنتين رح يجيبوا لي النقطة، رح يجيبوا لي الجلطة. بعيد الشر عنك لك اخي، بعيد الشر عنك. لك كل يوم على قال وقلنا وخنا وليش طبختي وليش نفختي، لك طلع بلقي وما كانوا يفهموا. عم تضحك لك اخي؟ شمتان فيي؟ لك لا مو شماتي لك عصام، مو شماتي اعوذ بالله، بس معتر يا جوز التنتين. جاي على بالي ارمي عليهم يمين الطلاق واخلص منهم هن الجوز. دهلك عصام شو هالحكي هاد؟ تف من تمك، تف من تمك لك اخي، شو القصة بهالبساطة؟ ابن عمي معناها خلص الغداء. الحمد لله. ابن عمي بتحبوا السلطة خشنة ولا ناعمة؟ لا خشنة ناعمة، جيبوا البندورة والخيار لهون نحن بنفرمهم، سويتوا لي وجهي قدام اخي الله لا يوفقكم. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. اخي اعمل لك مليسة.